سير. شباب، كيف الحال؟ نتمنى تكونوا بخير. حلقة جديدة من ايكوال، موضوع جديد، موضوع مليح، افكار جديدة كيف العاده. ندوي على المحيط وعلى التاثير ديال المحيط. الا كنا كندويو عليها دابا، فاش نكونوا مجموعين بحال قلتي كتزاد ال motivation، كنقدروا نديروا بزاف ديال الحوايج اللي ما كديروهمش في ال quotidien ديالنا. وكيفاش كتفرغ عاوتاني كتمشي لذاك المحيط ديال الدار وديال كترجع زعما لدوك العادات ديالك اللي واش ندوز هاد الموتور، دوك العادات ديالك القدام. بحال مثلا انا فاش كنكون في الدار، العادات ديالي شنو هما؟ كنعس، كنلعب، كناكل، كنعاود عاوتاني نعس، كنعاود ثاني ما كتبدلش دوك العادات. زعما ما كنقدر ندير حتى شي حاجة اللي productive في الدار حتى كنخرج. مثلا فاش كنمشي للخدمه، في البلاصة فاش خدام، زعما كيكونوا حاجات اخرين. مثلا كتفيق بكري، كنفيق مع 7 الصباح. عمرني في الدار ما فقت مع 7 الصباح. كتفيق مع 7 الصباح، كدير زعما بزاف ديال الحوايج، كترجع بالعشيه كتعاود عاوتاني تخدم. يعني ما عرفت، المحيط كيجيني بحال قلت ماشي كيأثر على النفسية وانما اللي تراه. Vrai تيأثر نيت على النفسية يا صاحبي، تيأثر على النفسيه، على الافكار، على كل شيء يا صاحبي. علاش بغينا ندويو على هاد القضية ديال المحيط يا شباب؟ علاش ذكرناها اصلا؟ حيت يلا قلت زكريا انه بعض المرات الانسان، ولا ندوي نيت انا شخصيا على راسي، pardon على الضجيج كيف العاده. القضية وما فيها انه تتريح بعض المرات اخي، ما تتبغي دير والو اصاحبي، فهمتي؟ تتريح في الدار، انت عندك ما عندك، انت طاشي فهمتي، task اللي خصك ديرهم ضروري، فهمتيني؟ يعني داخلين في to do list اللي دوينا عليها في الحلقة ايوا الشباب. ما تفرجش فيها الله ينهديهم. حشومه الا ما تفرجتيش فيها ايوا الشاب والشابه، ما علينا. كنت تجي تبغي دير ديك ال tâche، ولكن صافي تتلقى راسك والو، ولف ما كديرش حتى شي حاجة. والو يا صاحبي، تتلقى راسك صافي عيان وما دير والو، يعني لا جهد لا والو، ولكن فاشل. ودابا اللهم بارك مع الصيف بدا تيدخل صافي بنادم تيدوب، ما عرفتش كيفاش ال plan اصاحبي، فهمتيني؟ واشكال يا اخي. لهذا اخي ديالي تندوينا نقولوا انه نقدروا نقولوا انه l'entourage هو السبب باش يخليك انك ما ديرش واحد، يعني تكون productif ولا تقرا دير ديك ال task. يعني حتى l'entourage تيلعب واحد الدور مهم، فهمتيني؟ مثلا نقول لك غير واحد المثال. مثلا البارح كنت في الدار، كنت باغي ندير، المهم كنت باغي ندير شي لعيبات، نقلب على واحد الحاجة. فاش كنت في الدار ما قدرتش نديرها. كنت في الدار شي النهار كامل وكنفكر خصني نوض ندير ديك la tâche، خصني نوض نقلب على ديك اللعيبة. فاش مشيت للقهوة لقيت عباد الله خدامين، ها اللي كيقرا، ها اللي المهم ها اللي جالس غير مع صحاب مجمعين وكذا. فاش وصلت للقهوة قاديت ديك la tâche زعما عادي. ناضي. اش كتلقى عباد الله كلشي خدام، كلشي عنده واحد l'objectif. بدلت ديك la zone ياك. كلشي عنده objectif، كلشي خدام. انت كتحشم على راسك، كتقول راه حشمت على هذا عراضي، خصني نمشي نخدم. Vrai والله حتى vrai يا صاحبي. شتي في الحلقة اللي دوينا عليها على واش القهوة تقدر تدمر لك حياتك وفلوسك وصحتك، جاونا انتقادات شوية على حساب هذه القضية ديال القهوة. تيقول لك لا الله ينادي امكم، fuck you، لا صاحبي، fuck you، fuck الرئيس ديالك، الله ينادي. لا شوف ايوا المسلم، حتى لا صاحبي احترمنا المسلمين لطيف، fuck you الدراري. شوف هذا قال لك لا، كاين اللي تيقول لك لا راه صاحبي غير اللي ما بحال ديالو صافي. كاين الماتش ديال البارسا والانتر ما ضيعتيش وقتك. الماتش ديال البارسا والانتر ما ضيعتيش وقتك. لا لا شوف، فرجتي في شي ماتش ديال باري ولا ديال شي حاجة راه كتضيع الوقت. دابا قال لك لا سي جان راه تنستمتع تنساش، فهمتيني؟ ولكن مزيان حيت القضية وما فيها ديال هذه القضية دابا اللي قلت انه تتبدل la zone تولي واحد، فهمتيني؟ productif اخي ديالي، ما كاينش الضحك صافي. والله خويا اللي كتخدم مزيان، يعني راه ماشي قلنا انه القهوة خايبة كاع صاحبي ولا لا، راه صاحبي القهوة عاوتاني. شوف ماشي كاع انت ما تكونش حمار عاوتاني ديك الدرجة. المهم راك فاهم ايها المستمع، راك شاب يعني طموح وعقلاني، يعني باش تاخذ ديك la zone اللي تخدم فيها وتكون à part كاع القهوة، تمشي غير صاحبي واحد ال zone اللي متنفس، فهمتيني؟ متنفس اللي فيه الطبيعة والناس والله و calme اخي ديالي، تقرا فيها، تدير فيها اي حاجة اللي بغيتي دير. بغيتي دير غير ال sport مثلا، بعض المرات كاين اللي تيولف ال sport في الدار مزيان، واحد الوقت كتمشي ديك ال discipline، كتمشي ديك ال motivation، ما ال discipline راه ما كتموت، فهمتيني؟ اصافي كيلاشي بنادم ما تي غير une fois يبدل ال zone، يا تيمشي للجيم كما قلتي تيلقى بنادم كلشي عنده objectif واحد، كلشي خدام، كيلقى واحد l'ambiance، ولا تيمشي لواحد la zone اللي فيها طبيعة وهكا فهمتيني، دماغو تيتحل. وصافي راه خي ديالي يعني غير بدل داك المحيط، حس براسو انه تزادت واحد ال positivité، تحيد ديك ال discipline اللي تيحس بها تطلاشي شوية بشويه، فهمتيني اخي؟ يعني la zone خصها ضروري تبدلها مرة مره. ما يمكنش. حتى بنادم. او حتى هذيك la zone راه داخل فيها بنادم. راه طبيعة الحال راه. دابا نعطيك عاوتاني واحد المثال اخر، تيكونوا مثلا شي ناس فاش كتجمع معاهم ما كتنتج حتى شي حاجة اللي مفيده، وكاين ناس اخرين اللي كتجمع معاهم كديروا مثلا بودكاست، مثلا كتجمعوا كديروا شي حاجة اللي créative. شوف ضرب بودكاست والا ما تقدر ديروا هاد distraction، حتى لبسوا سراولكم البنات. What the fuck is going on اصاحبي؟ البنات ما بقاوش كيلبسوا السراول، الشركات ديال السراول داروا faillite اصاحبي، سخت الشا. الصيف هذا فهمني. المهم لا علينا. علينا. كمل. قلت لك الناس ما بقاوش كيلبسوا السراول. دي اخر فكره. Distraction خربقوا لك آخر الافكار. فكرة بقات. خربقوا لنا افكار زاد. خايبة. قلت لك حتى الناس زعما داخلين في المحيط ديالك، و à part كاع الناس كاين حتى التليفون حتى هو داخل في المحيط ديالك. يعني الا مثلا كان التليفون ديالك فيه تيك توك وفيه خايبة بلا ما تشوفي فيها. قلت لك الا كان مثلا التليفون ديالك فيه مثلا تيك توك وانستغرام وداك الشيء، كتجيك مثلا انا كتجيني مثلا صعيبة انه نركز، على عكس مثلا الا حيدت دوك les applications، مثلا حيدت الانستغرام بزاف هو اللي كنستعمل بزاف، فيسبوك ما نبليش به، من انستغرام ويوتيوب الا حيدتهم ما كتزاد النسبة ديال التركيز ديالك. عرفت اش قلتي. فهمتي؟ راه القضية هادي اللي vrai اصاحبي، تخيل انه بعض المرات تنريح تكون قدام à l'aise شوية اخي، une fois تدخل اصاحبي انستغرام مشى النهار. راه مشى النهار. كتقول غير ترتاح ولا ماشي غير دير شي حاجة تطل ولا شي حاجة، الدماغ ديالك كيتبلونطا. وراه كتزكي كاع ديك الوقيته انك غدوز غير واحد شوية، انت كدوز واحد شوية ولكن من بعد كتبغي تمشي تقرا داك الشيء الدماغ ديالك ماشي هو هذاك. والله اخويا الا كتحس بواحد ال dépression ولا كتحس بواحد الفشل، ما عرفت شنو هو هادشي هذا. كيبقى ذلك الدوب. الله صافي اخويا داك الا فشكل. الدوبامين اللي كان عندك. وهاد القضية هادي شتا قالها واحد خونا في واحد يعني واحد العالم في لا، واحد واحد العالم. المقال. اشوف قرأت في واحد المقال قال لك انه شوف، بحال هكا كيما قال لك باش تسكي واحد l'habitude، فهمتيني؟ كنتي كدير شي حاجة واحد la tâche مثلا خدام عليها، خوي ديك la zone فاش كاين خويا من خويا من الزبل. يعني كيفاش الزبل؟ انه خويا من دوك المشتتات، يعني انه التليفون تيخربق لك مثلا، تيضيع لك التركيز على lecture ديالك مثلا في الكتوبه ولا هكا. حيدو من ديك la zone، حيدو من ديك البيت، حيدو من ديك البلاصة في شي قهوة فاش جالس، حيدو عليك اخي ديالي، دير ليه mode avion، دير لشي بيت اخرى، فهمتيني؟ الاولى كاينه عاوتاني ما عرفت شنو كدير اصلا، مثلا كدير واحد la tâche اخرى مركز على مfocalisé على شي خدمة مهمة مثلا في PC، كنشوف انه كاينين شي كتوبة ديال شي module تابعك، حيدو حتى هو وتfocalisé على ديك la tâche اللي خدام تتسالي معاها ديك الساعة دوز لديك la tâche اخرى. حيت اصاحبي هادشي تيخربقو شوية، تخيل انك كتكون خدام مع انت à l'aise، خدام كتفرج في شي فيديو مثلا كتقرا فيه غادي مزيان، شوية كطيح عينيك على داك ناري تابعني هاد ال module هذا حفاظه، وداك الدماغ ديالك شي هو مfocalisé، ولكن au même temps تيشوف ناري شنو تابعني، دابا تنضيع وقتي في هادشي هذا، صافي راه ما كتبقى لا مركز لا هنا لا ليه، كتبغي انت كاع تمشي تقرا في داك ال module والو، صافي التركيز مشى. يعني la zone ضروري بنادم خصو يغيرها اخي، واخا كان عندك كاع بيرو في الدار ولا ال red zone. La zone ال red zone. واخا تنقول حتى كاين اللي تيقول لك، ماشي كاين اللي تيقول لك، وانما كاين اللي تيخدم مثلا عنده واحد فهمتيني، واحد البيرو في الدار، يعني واحد البيرو عندي انا بعد. Poste de travail setup مليحة، فهمتيني؟ مرون. ولكن حتى انا تيجيني خص بنادم يغير مرة مرة، خص ضروري يغير مرة مرة. ولا كاع كاين مثلا في ذاك البيرو ولا في ديك la zone بالضبط فاش خدام، خلق فيها مثلا كل بلاصة، فهمتيني؟ واخا بيت صغيرة، ولكن خلق فيها مثلا هادي بلاصة مثلا القراية، بلاصة Voilà، بلاصة الناس، بلاصة الصلاة، بلاصة هادي، فهمتيني؟ Scrolling. Voilà، بلاصة scrolling، باش غير تنوض من ديك البلاصة تمشي لبلاصه الصلاة مثلا، اش تندير انا هنايا؟ حيد عليا، راه على شي قران، قرا ايها المستمع، على شي قران. الله ينصر الله. استغفر الله العظيم. ربي يسلمك. ماشي لي، راه على شي قران. راه عليها القران وقرا شوية على دينك، فهمتيني؟ يعني وصافي، وكتمشي وكتخلق غير في ديك la zone، كتخلق فيها واحد ال vibe اللي مليح ايها المستمع الجميل، فهمتيني اخي هادشي اللي كاين. زكريا؟ و la zone راه خص ضروري يبدلها باش يتطور بنادم شوية بشويه. بدل بنادم حتى هو. وبنادم حيت خصوصاً فكرت على بنادم. قضية بنادم. بنادم راه داخل والله إلا في راسو. vrai، وحتى vrai، التليفون. vrai، vrai، vrai. قبل ما نختموا هذه القضية هادشي، حيت واحد الاقواس على شبابنا اليوم، اصدقاؤنا وحنا نيت، فهمتيني؟ من بين هذه الفئة هذه ما تيقدرش باقي يبدل la zone. تخيل انه كتجي بعض المرات opportunité مليحة باش يخاف. يبدل la zone ويمشي مثلا بحال قلتي تيخاف انه يكون احسن من دوك صحابو الاولى، فهمتيني؟ تيخاف كيخاف انه يقول دوك عشران ولا دوك الاصدقاء ديالو صافي سلامات، راه غادي، فهمتي؟ جاتني ديك l'opportunité انني ماشي كاع يغير حياته، وانما انه صافي غادي نغبر عليكم، صافي يعني بعدا ال comfort كيجيونا zone. ما صحاب ما واش والو. داخله فيها comfort zone؟ ما عرفتش، لا ما عرفت واش تجي داخله في ال comfort zone ولا خصني نمشي انا خطوة كما تيتمشى صاحبي. يعني راه فيها بزاف د الاشكال، وهادو راه تنشوفوهم اصاحبي بزاف. شنو تيبان لك انت يا زعما؟ واش لا. ال comfort zone هي الاشكال ولا لا. الصحاب هما الاشكال؟ كيجيونا هذوك الصحاب. الا كنتي مثلا غتمشي مثلا ما تتبدل كاع البلاد ولا شي لعيبات، مثلا تمشي لواحد l'opportunité اللي غادي تخليك انك تكون حسن. زعما كيجيو دوك الصحاب اللي ما غاديش يسيبورتوك ويقول لك لا راه مزيان دير هادي، محتاج شي حاجة كاع نعاونوك. كيجيوني الا ما كنتيش مدور بك بحال هاد الناس هادو، ما كاين لاش كاع تكون داير الصحاب اصلا. هذوك ما تسميهمش صحاب، الناس اللي غيقول لك لا بلا ما تمشي وهداك الشيء ما منوش داك التخربيق. انا افرش بنادم ما عندك ما دير به. يعني حيد عليك، فهمتي؟ حيد عليك المشتتات ديال الاصدقاء. مكاريب. والله الا مكاريب، فهمتيني؟ ولا كنتي كاع خدام مثلا في ديك la zone ولا شنو كدير اخي المستمع، يعني غير واحد النقطة أخرى، حيت كاين اللي تيريح مثلا تيخدم نهار كامل وصاحبي stressful، عرفتي؟ من بعد كيتراكم عليه داك الشيء، تيمرض تيجيبها في صحته. ما تخفلش على la famille، فهمتيني؟ الصحة و la famille، حيت la famille خصنا نسطرو عليها. تخيل أنه أنت مثلا في دار وحدة أخي جا، ولكن خدام في واحد خدام على راسك distraction، فهمتيني؟ خدام على راسك أخي ديالي، خدام على راسك في واحد، خدام على راسك في واحد، فهمتيني؟ في واحد la zone اللي، ولكن une fois تمشي عند تريح مع la famille شوية، راه بحد ذاته بدلتي zone ايها المستمع، يعني بدلتي المحيط اللي غيخليك انك تمشي ترجع وتولي عاوتاني créatif و productif. وراك كاين la famille اللي ما كان زعما اللي ما غاديش ينفعك دير به. يعني راه بعض المرات دير صله الرحم، تبدل la famille. لا ماشي la famille، وان la zone ديال الصحاب، وتقدر تبدل حتى la zone ديال la famille، فهمتيني؟ تمشي باش تمشي ديفلوبا شوية ايها المستمع. داكشي اللي كاين، هادشي اللي كاين في المحيط اللي ما غاديش ينفعك حيدو، اللي كينفعك زعما كون انت معاه مزيان. comme conclusion، وما تكونش انت داك الميكروب. ايوا تخيل دابا تكون كدير مع بنادم يكون هو داك الميكروب اللي كيقول لصحابو ما ديروش ديك الحاجة يا الميكروب. الا كنتي ما عمرك ما شفتي شي ميكروب، راسك انت هو الميكروب. انت هو الميكروب اخي. يلاه. الله تحياتي.